انا صراحة كنت طالع اخذ اللقب واجي، يعني ال feedback اللي شفته من ال social media، ال feedback اللي شفته من الناس، اللي انا يعني اول مرة بحكي عن حالي انه بالفعل انا كنت شخص بيستحق، بس برجع بقول لك مرة ثانية انه انا ربحت حبه الناس اللي مش بس بلبنان، بكل العالم. حصلت على اربع القاب، خبرنا عنهم شو هن؟ Mister International Misosologists و charismatic بس in swimsuit و most popular vote بمنطقة بتايلاند اسمها ايوثيا. عادة مرات البعض بيشتكي من قلة دعم من أشخاص أو هجوم معين، أنت صارت معك هيدي ولا كانوا كلهم الآراء إيجابية عليك؟ هلا الآراء كانت كلها إيجابية علي، والكل كان متوقع إنه لبنان يربح ال title، وال social media كثير قالب عليهم، يعني هيدي لصالحي أنا، من هون بعرف حالي إنه أنا ربحت اللقب، أنا اللي ربحني اللقب الجمهور، اللي ربحني اللقب المحبين أنا عبر العالم كله. أول شيء بدي أتشكركم، أتشكر ال1 TV وال MTV على دعمها الدائم والمستمر لمستر لبنان، وعلى استقبالكم اللي هلا بقلب المطار. وبوجه رسالة لأي حدا، أول شيء بوجه شكر كثير كبير، وبوجه رسالة إنه ما في شيء بيوقف بوجهنا بالحياة. الحياة هي عبارة عن صعوبات بدنا نستمر فيها، وكل ما نواجه صعوبات بالحياة أكثر كل ما نصير experience أكثر وخبراء أكثر، وتسهل علينا الحياة لبعدين أكثر، وناخذ خبرة منها.